I'm looking for an insect killer, but on trees. هاي المظلات ايش قد حلو. I want one like on the trees. Yeah, I could send somebody over there so Yeah, they can can help you? you. Yeah. Can you? Thank you. هاي كلها للحديقة. هاي ايش قد حلوة، كرسي يقعدون بيه اثنين مثل القفص. هاي المظلات ايش قد حلوة، دائما اجي اشوفهن وما ادري ما تخش بعقلي لان انا ما قاعدة هواية. حلوة للي يقعدون هواية بالحديقة. عندي انا مظلة والميز والكراسي مشتريتها صار لي كم سنة. هاي هنا انواع الباربيكيو ايش قد حلوة، 999 يعني 1000. احنا مالتنا اشتريناها ب750 قبل كم سنة. وانواع واشكال كل شيء، مبيدات. بعد هناك سكشنات كبيرة كل شيء بيها، حتى الأضوية وهاي اللي مال شو اسمه على الطيف الشمسي تنحاط. هاي الشمع الأضوية البرة اللي بالأرض تنحاط. احنا عندنا منها، عندي منها هنا كنت بالحديقة كلها يم الأشجار يم الهاي من هاي اللي تاخذ من الشمس القوة، تعتلق بالليل من كيفها تعتلق. ايش قد حلو برا بال front عندي هم.